السلام عليكم ومرحبا بكم على صفحة كنز كيدز، الصفحة اللي تشارككم ألعاب تربوية، كتب هادفة وأنشطة للأطفال. Alors, اليوم نشرح هاد لا فيديو. Bon, elle n'était pas prévue, mais comme j'ai fait un direct sur Instagram, عجبتني أنا أصلا عجبتني l'idée اللي حنحكي لكم عليها، ومن بعد شغل ما خرجتش بيا قلت je vais profiter de faire une petite démonstration pour vous montrer clair et net de quoi il s'agit. Alors, شفتوا كانت معايا بنتي، درنا لو تيم اليوم سي لا موزايك. فوالا قلت لكم بلي جافي ديكوفير هاد الملصقات تاع الحيوانات، كاتبين هنا جديد صح. انا صافي با لونطون ملي شفتها. دونك انا جي رامني جوست دو اكزومبلير بور اسيي. هي تكزيستي ان 4. شوفوا لي رسومات المتوفره. كاينه هذا le dragon, l'abeille, un poisson ou l'hibou. L'hibou في حاجة مليحة، شوفوا في des chiffres mais أنا ما جبتوش. المهم une fois essayé par la petite, j'ai remarqué بلي elle était très intéressée. d'ailleurs هاي دارت ليا واحد البارح. en bref هما يجي فيهم هكذا. regardez moi، يجوا دي بتي كاري هكا فيد، يعمروهم بهاد الملصقات اللي راهي ديجا واجده، يحطوهم في هذوك لي كاري على حسب الالوان. المهم هي خدمت هذه، شوفوا شحال شابه وزاد تتعلق. هذا لافونتاج. لو كو تاعها بون، انا منين شريتها ومنين نشري جو بريفير واقيلا ما نهدرش باش ما نديكمش فوس بيست. المهم راكو شفتو تعمل لو برودوي دو تكنو، شروه منين حبيتو كيف حبيتو. لي يسكنو هنا في بليده سي فاسيل دو لي زوريونتي، مي لي زوتر ديزولي سي با بوسيبل. الوغ من بعد كي شفتها عجبتها جاتني ليدي وتفكرت بلي انا ديجا عندي هادو في الدار. regardez ça, découper et coller 3D. c'est la même chose de la mosaïque. نوريكم ابوبري بالخف واش كاين داخل، باسكو هذا ما فيش غير لا موزايك. تاع لا موزايك هامليك يجي ان باكي. شوفوا واش كاين كاع. ايبو، ديناصور، لو موند مارين، ان اربر، هذا واش الكولورياج، دي فلور اكسيتيرا. المهم كاين بزاف صوالح. شويه هذا شحال عجبني، كنت موجده هذا باش نديروه ابري. المهم دوك شويه باذن الله نخدمو. ولي زوتر واش كاين داخل لابواط يجوا هكا دي زيماج ا كوبي، من بعد تعاود تمونطيهم. هادو نديرو لهم نهار واحد اخر يخرج هكذا لو ديسان جور زعما اون 3 ديمونسيون. هذا يلي تري انتريسون. في الاول ما كنتش عارفه مليح قيمته، مي بون ابري الواحد كيسايب باش يديكوفر. كيفاش درت؟ خديت هاد لو بابي اوسي من عندهم. كان عندي اوسي فيون موس يعرفوه بزاف هكذا. قطعتهم اون بتي مورسو كوم سا على حسب واش عندي. كيما هنايا لي كاري زيتي بوتي، مي كاين شوفوا هنا باغ اكزومبل سا ديفير لي كاري سون غران. هي حبت دير هذا على بريباري سا بور لو فار ابري. دوك انا نوجد لها ناخذ مسحه غير مقص ولو بابي اون موس بلوتو لي فوي اون موس، وتقطعوهم على هذا الشكل. هاهم يسقو تري فاسيلمون. سا لي زوكيب. شوفوا انا تو سكي السيق وهادو نحبهم بزاف باسكو سا occupe l'esprit et l'enfant. En plus, ça permet de développer la motricité fine et tout. وهنا كاين يزيد يتعلم لي كولور اكسيتيرا. راني شاك فوا نهضر على هذا الشيء. انا نحكي لكم جوست كي باسيونون. و l'enfant كيفاش باش ما تخلوش يروح à gauche à droite. il faut l'occuper que ça soit هكذا en bas âge كيما ما في، ولا اللي مازالوا ثانيكس هكا 6 سنين 7 سنين. ça fait aussi l'affaire et ça plaît beaucoup. المهم هاوليك هذا اللي خدماته هي اليوم الصباح. وشنو pour نزيد لكم une petite information pour ceux qui ne peuvent pas se permettre. c'est pas de la mer à boire. c'est facile ديروها وحدكم. اللي ما عندوش imprimante il fait un petit dessin فيه carré rond etc. ويجيب الورق اللاصق تاع بكري. وهنا je vais pas sous les mains. راكو عارفين de quoi il s'agit normalement. هذوك
اللي كنا نخدموا بهم بكري الاشغال اليدويه. وهذا ما كان ويدير هاد لاكتيفيتي تري فاسيلمون و جو سوي سور بلي نورمالمون تعجبكم. المهم سي ليدي دخلت في راسكم essayez de la faire مع vos petits ورجعوا لي الخبر ونقول لكم essayez aussi de partager la vidéo, la liker aussi, هكذا ça va m'encourager pour vous montrer plus mais aussi يستفادوا les autres. Voilà, à très bientôt inchallah. Wassalam.